السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا الفيديو عبارة على بسيطلات صغار كما كتشوفوا مقدمين بواحد الطريقة زوينة بزاف، يعني مع لي صالاد ديال وهاد الفوقانيين بسيطلات ديال الدجاج والتحتانيين بسيطلات ديال الحوت. المهم اللي عجباتو شي حاجة يتواصل معنا، وكنخدمو المناسبات والأعراس والأعراضات وأي حاجة. وما تنساوش تخليو البصمة ديالكم بالمتابعة باش يوصلكم كاع الجديد ديالنا، وكذلك جيم وبارطاج لهاد الفيديو.